que vous allez bien et bienvenue dans ma chaîne YouTube l'univers de Lina. La vidéo تاع اليوم راح تكون اخر جولة لتحضيرات العيد. راح نديكم معايا les magasins وتشوفوا معايا واش كاين. راح تعيشوا معايا هاد الجولة لحظة بلحظة و magasin ب magasin. Et maintenant je vous dis let's go. Service chinois, il est magnifique. Je vais rendre. C'est très beau, c'est original. وهادو pour enfants. Bien sûr. Il y a des adultes qui aiment. يهبل. Il est trop beau. Pour l'écharpe. ماما تموت على l'écharpe، جات قدام l'écharpe ووقفت. نموت على تهبل هذي. وهذا ما يهبلو. Regardez. Capteur de rêve. خرجنا من la première boutique وغيروا معايا la deuxième boutique. هاد la boutique تاني تاع la vaisselle، donc حنا مسحقين quelques détails، مازالوا بعض اللمسات. الحلة تاع ال vlog اللي فات، اللي ما شافش ال vlog اللي فات تاع السهرة الرمضانية يروح يشوفوا. وقلت لكم مازالوا بعض اللمسات تاع العيد جينا نشريوهم اليوم، وراح ندير لكم une vidéo استناوها. هاد la vidéo راح يكونوا فيها المشتريات تاع كلش، تاع اليوم، تاع ملابس العيد، تاع كلش. استناو هاد la vidéo وخلينا نروح. هذا c'est mon coin préféré. وهادم les porte-gâteaux. اليوم راح نديو بالك راح نديو un porte-gâteau، وكي نعطيكم المشتريات رايحين تشوفوا. Voilà هادوم لي شرشمو العظام بالتريسيتي sont trop mignons. وهادوم les services aussi. بازار كاين بزاف الحوانت، راح à peu près نعطيكم شوي شوي من كل حانوت. ما نقدرش نصور لكم بال détail خاطر كاين بزاف الغاشي، ما نقدرش نحكم وجه تاع العباد، donc تبعوا معنا حتى الاخر تاع الفيديو. اجواء رمضانيه، الناس قاعدة تقضي العيد مازال له نهار ولا، donc كاينه l'ambiance والغاشي. وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا في la tournée تاعي. واذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش ديروا like. وصلنا la fin تاع la vidéo، كملت la tournée تاعي وان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا. اذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش ديروا like، abonnez la chaîne وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد ننزلو على القناه. Et ciao.